أعزائي المشاهدين، مسي عليكم بالخير ونرحب فيكم أجمل ترحيب في برنامجكم الأسبوعي الأمن والمواطن. حلقتنا لهذا الأسبوع راح نسلط الضوء على أخوانكم وأبنائكم رجال الأمن من شرطة النجدة. فراح يكون اليوم عندنا قضية معينة راح ناخذها من جميع الجوانب لإخوانكم وأبنائكم رجال شرطة النجدة. تابعوا. الأمن والمواطن، برنامج أمني نبين من خلاله مدى أهمية الجهود المبذولة من قبل رجال الأمن بمختلف قطاعاتهم الأمنية، والتي لها بالغ الأثر في استتاب الأمن الداخلي. فهم العين الساهرة وخط الدفاع الأول في تطبيق القانون بكل حزم وعزم. حياكم الله مشاهدينا الكرام مع فقرة من فقرات برنامج الأمن والمواطن. احنا اليوم متواجدين مع المقدم عمار الصراف ضابط إدارة الجرائم الإلكترونية للحديث عن عمليات النصب في الحسابات البنكية. مساك الله بالخير أخوي رائد شاهين. طبعا اليوم هذه الحلقة أنا ودي صراحة أتكلم عن شلون أقدر أنا أستولي على فلوسك من حسابك البنكي. حلو. وبنفس الوقت شلون أقدر أحمي نفسي من هذا الجانب بعد. هذا السؤال كنت بسأله، شلون مقدم عمار أنا أحمي نفسي وأحمي حساباتي البنكية من أي عملية من عمليات النصب أو يعني ممتاز السحب. طبعا أول شيء أشكال وأنواع اللي أنا ممكن إني أنا أخذ فلوسك متنوعة. أعطيك أول مثال على سبيل المثال اللي تكون تعكس أو تبين شاشتك أو تشارك شاشة الهاتف مالتك مع طرف ثاني. من أشهرها طبعا أني ديسك. أشارك الشاشة. شارك الشاشة، يدقون عليك تليفون من برا يقول لك والله عندك استثمارات، أنت باقي لك فلوس، إذا أنت حاب تأخذ الفلوس هذه قول لنا عطنا رقم معلوماتك البنكية عشان نعطيك فلوسك، نحول لك الفلوس. يقوم الشخص البسيط مسكين. هذه من أي عملية شراء راح تكون؟ هذه مو عملية شراء، هي اتصال هاتفي احتيالي يجيلك، يقول لك أنت عندك فلوس باجي عندنا، أنت مستثمر من قبل ولك فلوس باجي، تبيهم ولا لا؟ واحد يقول بنفسه أنا مستثمر، يمكن هي ظاهر فلوسي أنا هذه. فيقوم شو يصير؟ يقولوا له عطنا رقم البطاقة عشان نحول لك الفلوس. يعطيهم رقم بطاقته، يقول لك احنا حولنا لك الفلوس. يقول بطل حسابك شوف طالع الفلوس دشت ولا لا. ماكو شيء، ما وصلني شيء. فبالتالي يقول له لا انت لازم تنزل البرنامج، احنا الشركه عندنا برنامج خاص فينا عشان نساعدك خطوه خطوه ونوريك انت في اكيد مكان مو صحيح قاعد تسويه. فتقوم تنزل هذا التطبيق اللي يخليك تشارك شاشتك، فالواحد يشوف تليفونك من هو قاعد من عن بعد او اي مكان ثاني في العالم خارج الكويت. فبالتالي يبدا يطلب منك معلومات بعدين، وهذه المعلومات اساسا هو قاعد يسوي بنفس الوقت قاعد يسوي عمليه احتياليه شراء عليك او تحويل بنكي او اضافه مستفيد، ويطلع الفلوس من حسابك يوديهم مكان ثاني لانه قاعد يشوف شاشتك. فبكل تاكيد لو رمز التحقق اللي هو الاو تي بي راح يوصل له، هو ما يحتاج انه يسالك يقول لك يا شنو هو، لانه راح يشوفه لانه قاعد يشوف شاشتك بالنهايه. صحيح. فبالتالي هذا نوع من انواع النصب والاحتيال. تواصل معاي واحد اسمه ابو عمر وقال لي انه مشت. طبعا ابو عمر كان يعطيني ارقام صفقات اساس اتداول نص الصفقات كانت خسارة. بلشت اتعلم انا اتداول واضارب. المحفظة كانت $600 تقريبا، وصلت لي $60,000. من بلشت ابي اسحب دائما يماطل ضرائب. مثلا الشركة حاليا عندهم صيانة بقسم التحصيلات، فقال لي ان في عندهم وكلاء معتمدين بالكويت، عن طريقهم اقدر اسحب اي مبلغ ابيه من المحفظة.
فأول شهر نهاية شهر 5 كان أول سحب، ما كان في أي مشكلة. بعدها بلشت المشاكل تصير، اللي هي مباحث اتصلوا علي قالوا لي إن المبلغ اللي واصل لك مو من شركة، من شاكية مسروق حسابها. سحبت أكثر من مرة، اللي اكتشفته إن على كل ربح أنا أسحبه من المحفظة في شخص قاعد ينباق. طبعا لما جيت هني اكتشفت هذا الشيء، غير الفلوس اللي أنا كنت أودعها من فلوسي بالمحفظة. النهاية فلوس الناس قاعد تنباق، وفلوسي أنا هم انباقت، والفلوس اللي سويتها بالمحفظة انباقت من هذا الشخص اللي هو يقول إنه بروكر. وطبعا لما نودونا هني المباحث، موضوع طلع أكبر مما يعني كنت أتخيله. 3 تهم تزوير، مستندات رسمية، ونصب واحتيال، وغسيل أموال. فلما رحنا النيابة بعد ما تأكدوا من كل شيء، اتضح ان احنا ضحايا نصب واحتيال من هذه الشركات الوساطة الموجودة برا الكويت. يوهم بالتداول، وهو عن طريق برنامج اسمه اني ديسك، يبوق حسابات الناس اللي يتواصل معاهم. الفئة المستهدفة في هذه عمليات النصب، نعم. الشباب يعني ممكن والله نسبة ما في عمر الوعي معين، ما في عمر ولا رأي شاهد. ممكن يطيحون فيها. في شباب طاحوا فيها، وفي كبار في السن طاحوا فيها، بس الأكثر يطيحون فيها طبعا هم كبار السن لتطور التكنولوجي، أو الأجانب اللي في دولة الكويت، أو الأجانب اللي في دولة الكويت يغررون فيهم، يهددونهم. مرات تجيهم اتصالات يقول احنا معك وزارة الداخلية، فتلاقي استجابتهم او الخوف مثلا من هذا تهديده، مثلا يقول اقامتك راح تسقط اذا ما تعاونت معنا. وهذه معلومات كلها مغلوطه. يعني نحب احنا نوجه لاخواننا المقيمين ان وزاره الداخليه ما تتصل على احد وتقول له عطنا الرمز ولا ترى تنتهي اقامتك. هذه كلها معلومات كلها مغلوطه. بالنسبة حق البنوك نفس الشيء بعد. كذلك نفس الشيء البنوك ما تطلب منك معلومات شخصيه. يعني اذا هو البنك بكل تاكيد اكيد معلوماتك موجوده عنده، فليش يسالك عن معلوماتك البنكيه اذا هو كان البنك بحد ذاته؟ يعني حتى في طريقه تجديد الحساب او تجديد المعلومات البنكيه بكل تاكيد ما راح يدقون عليك الا من تليفون البنك مثلا، او احنا طبعا ابلكيشنات البنوك صار فيها تحديث البيانات، ويطلبون حضورك الشخص اللي الجهه هذه علشان تحدث بياناتك. فاشكال النصب والاحتيال اللي تصير على الحسابات البنكيه متنوعه كذلك. يعني مثلا بعض المرات ممكن انت تزور موقع تشوف تتوقع انه هو موقع صجي، بس يكون موقع مزيف، تحط فيه بياناتك البنكيه وتلاقي في نهايه الامر انه ما تمت عمليه الخصم، يقول لك فشل مثلا، لكن بعدين تتفاجئ انه في عمليات نصب قاعد تصير عليك. حتى وان كان انت انك حاط الاو تي بي هذا، تلاقي انت نوع الاو تي بي نفسه ما كان حق هذه العمليه، كان او تي بي انك تفعيل خدمات مثلا لنفترض ابل باي، فتشوف ان خدمات الدفع الالكترونيه تفعلت على حسابك وتتم عمليات النصب والاحتيال على هذه الطريقه والاستيلاء على اموالك. ففي نهايه المطاف اللي لازم نركز عليه هو موضوع ان اللينك اللي انا قاعد اروح له شنو، وين قاعد ازوره، وين قاعد ادفع انا. نعم. اللينك نقصد فيه الرابط او اليو ار ال اللي فوق في النهايه او في صفحه المتصفح اللي انت قاعد تزورها. هذه لازم اتاكد فيها. اذا مثلا على سبيل المثال صفحه كينت، لازم اتاكد ان فيها .com.kw اللي هو نطاق دوله الكويت. هذه سالفه القفل، ما ادري توني بقول لك على طريقه القفل. اي هذا القفل خلاص انتهت، ما في. كل المواقع الحين واي احد يقدر يستضيف موقع يكون لازم بشكل تلقائي لازم يكون انه سكيور يسمونه. بس اذا ما كان سكيور هذا بعد يعني على قولتهم اكثر خطوره من اللي قبله. بس حتى لو في كثير من المواقع يكون عليها علامه القفل لكنها تكون احتياليه خارج الكويت. شلون اعرف؟ بكل بساطه اللي لازم اسويه واني انا لازم ازور اشوف الموقع واركز على انه .com.kw. اذا كان فيه هذا الشيء معناته ان هذا النطاق يخص دوله الكويت. فهني انا ممكن فالموقع امن يكون. ممكن ارتاح لو لا سمح الله صار لي المشكله، اقدر استعين في مباحث الجرائم الالكترونيه، يقدرون يعرفون من وراء هذا الموقع ومن الشركه المسؤول عن هذا الموقع والتواصل لها ومحاسبتها قانونيا ان تمت فعلا هناك عمليه نصب.
مقدم عمار، احنا اليوم قاعد نستخدم الابلكيشنات او التطبيقات البنكيه مثل ما قلنا قبل شوي، عمليه الاحتيال كثيره. شلون انا اقدر احمي نفسي؟ اول شيء لازم تسويه فيما يخص هذه التطبيقات، لازم نعرف ان هذه التطبيقات فيها اسم مستخدم وباسورد، يوزر نيم وباسورد. يوزر نيم باسورد. فاهم شيء اني انا احافظ عليه ان يوزر نيم والباسورد اللي انا استخدمهم ما يكونوا مشابهين حق باقي حساباتي. لان لو انا مثلا اخترقوا حسابي مثلا ولنفترض السناب شات او اي حساب ثاني، ما يكون الباسورد هو نفسه حساب البنك نفسه مثلاً. يعني مال البنك. فلازم باسورد البنك دائما يكون مختلف، والباسورد يكون معقد، وما اعطيه لاي شخص كان، ما اسلمه حتى لو كان شركه يقول لك استثمارات واحنا نبي ندير حسابك. ما اذا الكلام هذا كله كلام غير صحيح، ويعتبر من اساليب النصب والاحتيال. وبعض الاحيان ممكن انت تروح النيابه لانك سلمتهم هذه المعلومات، لان راح يستغلون حسابك في انه يسوون منه لينكات ويرسلون عمليات النصب والاحتيال منه. هذا الحل الاول. الحل الثاني، تبي تامن حساباتك، اهم شيء تركز عليه هو ان الاو تي بي او الرمز اللي يوصل لك عن طريق المسجات ما تزوده اي شخص كان، حتى وان كان اقرب الناس لك. قال لك بالواتساب عطني الرمز اللي قال لك الله يخليك تكفى بسرعه اساس انا بالمكان الفلاني ومشغول وهذا، اتصل عليه اتصال عادي، اخذ رقمه وهذا قاعد يقول انت طالب مني الرمز هذا؟ ليش طالب مني الرمز هذا؟ مع اني انا ما اشارك الرمز هذا ولو شنو كان. والاهم من هذا نوع الرمز في المبلغ، وبعض الاحيان يكون عشان تفعيل خدمه، فانتبه منه وما اشاركه مع اي شخص. انت بكل الحالتين هذول تقدر تحمي نفسك وما تتم الاستيلاء على اموالك. كل الشكر لك مقدم عمار صراف على هذه الإجابات اللي راح تكون إن شاء الله كافية ووافية لإخواننا مشاهدين برنامج الأمن المواطن. مشاهدينا الكرام، وصلنا معاكم إلى نهاية فقرتنا لهذا اليوم، خلكم معنا. لازم مع عبد العزيز الجاركي، ابي تقول لي بالضبط البلاغ اللي يوصلك هو كبلاغ ولا انت شاهدت الشخص في حاله غير طبيعيه؟ لا، بلاغ وصلنا من طريق العمليات. من غرفه العمليات. قول سولفنا عن البلاغ، سولف شو تعاملتوا اول ما تعاملتوا مع البلاغ؟ سمعت مأمور لاسلكي يبلغ اشتباه بشخصين بحاله غير طبيعيه. على طول استلمت البلاغ، توجهنا انا ومرافقي، كنا بالدوريه، كنا قراب من الموقع، يعني خلال 10 دقائق ثبتنا بنفس الموقع. اول ما ثبتنا استقبلنا المبلغ. السلام عليكم. بلغ؟ اي شنو بلغ؟ البلاغ هذا عنده خمر وبلاغ قاعد يشتغل عندي والحين ما له رقم. لا شوف رقيب فلاح، ابيك تقول لي قصه البلاغ اللي وصلكم من اول ما وصلكم البلاغ، سولفنا عنه. وردنا بلاغ من غرفه العمليات. نعم. اشتباه مركبه نفس ضبعيه، وتوجهت انا وزميلي الموقع. شاهدنا المبلغ، قال فيه اشخاص انهم يعرضون البطول على الماره. طبعا سكرنا على الشخص، نزلت انا ومرافقي، نزلت لسايق المركبه، مرافقي نزل الشخص الثاني. اول ما نزلت شاهدت البطول ورا، طلبت منه اجازه الدفتر، جاء بيرجع ورا على الدوريه. قلت له انتبه وراك الدوريه، ما راح تقدر تنحوش. انتم مسكرين عليه؟ اي مسكر من ورا. نعم. قلت له انتبه على الدوريه،
ما راح تقدر تنحاش. اصطدم بالدورية مرة مرتين، رحت للدورية قدمتها عليه عشان ما يطلع، دعم الدورية من قدام ولاذ بالفرار. بلغ. اثناء متابعتكم شنو الاجراءات اللي سويتوها وانتم قاعد تتابعونه؟ اول ما استمر من الموقع بلغنا العمليات ان الشخص صدم الدوريه 3 مرات ولاذ بالفرار. طبعا دورنا ان احنا نتابع المركبه، نعم. حفاظا على سلامته وسلامه الاخرين من بعيد طبعا. من بعيد. تمينا نتابعه، طفينا في الاشارات الدوريه الليتات، لحقناه لغايه ما وصل جسر علي صباح سالم اللي هي منطقه ام الهيمان. ثبت تحت الجسر، خذ عكس السير على اساس انه احنا ما في احد وراه يعني. ما في احد نعم. وراه. غافلناه بالحركه هذه. اول ما شافنا حاول ياخذ عكس السير ويرجع على الملك فهد مره ثانيه. نعم. وقفنا امامه عشان ما يرجع ويأذي الناس. دخل منطقه ام الهيمان. روح خل بينصاد وقف خفف يا رجل بنصيده. ما راح يروح مكان، وين بيروح؟ انا ما بتصيده وراي ما له نهايه، بينطلق تعال بينصاد. اهدى لا تدعمه ولا شيء. ما خلك وين بيروح؟ خلك عليك بس خلك. وين بيروح؟ ببراده. خل بينطلق دايره. شوف خل بالوقفه بس شوف انطق. خلي يخفف الحين. جمعان عليه منو؟ جمعان ما يتجمعون والله يتجمعون. بس هذا اللي عمل. وقف عند البيت، عند بيته، نزل مراقبي لسايق السيارة. كان الساعه كم الوقت هذا؟ 3 الفجر يعني تقريبا. كانت شوي الشوارع كانت فاضيه. اي فاضية. زين الحمد لله. نزل مرافقي لسايق المركبة، نزلت أنا للشخص الثاني. الشخص الثاني كبير بالسن وكان شبه مغمى عليه تقريبا. رحت أبي أعاون صاحبي بنركب الطرف الأول، الشخص الأول. تفاجأنا أن اللي بالمركبة ساق السيارة ولاذ بالفرار.
بوكي خريته يا ولد. ارجع روح. اي خير يا مسلم. 10 18 صوت. تم التحصل. الشخص الثاني جاري لا كذا يمين ارجع راح يسار هناك وين راح؟ هذا هو لا في مسائل صار طيب خلاص لا المهم كم وين جو دير بالك. يمكن اشوف قاعد نلاحظ يمكن احنا كتصوير مطاردتكم كانت او يعني متابعتكم للمركبه المشتبهه ما كانت بدون فليشر، كانت من بعيد. اي نعم عشان ما الهدف منها هذه يعني من شنو؟ ليش كانت يعني ما كانت فيها نوع من العنف مثلا تحاول تتوقفونه بطريقه مثلا قويه مثلا؟ قاعد نشوف كلها من بعيد لبعيد. ليش خذيتوا للطريقه هذه والاسلوب هذا؟ لانه كان مسرع الشخص وفاقد الوعي، خفنا على الناس الموجودين وخفنا على هو نفسه. نعم على الشخص نفسه. نعم وتم ضبطه. لله. الشخصين صحيح. وين انتقلتوا فيهم؟ رحنا على طول مخفر ملهمان. نعم. وجاته طلبنا اسعاف هناك حق الشخص كان فيه اصابه من المطبات. نعم. والارصفه فيه اصابه بجرح. طلبنا الاسعاف. نعم. تم تحويله مخفر العدان. مستشفى العدان. نعم. وبعد ما فحصوه معاه قوه نعم مرافقته. نعم. جاء ضابطنا هناك. الشخص كان مشيكتوا عليهم، الشخص كان مطلوب ولا كان سليم؟ لا سليم معلش. ما في سوابق عليه. اللي هي كانت الجرم المشهود اللي هو في عمليه توزيع المواد. صحيح. يا مسلم بارك يا ولد ما له داعي. عيد 18 أعزائي المشاهدين رحب فيكم مرة ثانية. متواجدين اليوم في إدارة شرطة نجدة، إدارة الطرق الخارجية. أرحب فيك المقدم محماس في برنامجنا. الله يسلمك طول عمرك. المقدم محماس، احنا يمكن اليوم ودنا في حلقتنا اليوم شفنا قضية
ودنا تكلمون عنها القضية اللي هي مطاردة بين رجال الأمن وأحد مهربي الخمور. فكانت قضية يمكن كبيرة، كانت فيها أحداث كثيرة. ودنا تحدثنا عن هذه القضية من أول ما استلمتوا البلاغ. بداية البلاغ كنا نتابع الموجة. نعم. ورد البلاغ في أشخاص اشتبه لهم أنهم يروجون أو يوزعون خمور. نعم. في أي منطقة كانت؟ في منطقة ضبيعية. نعم. فتوجهوا الدورية عند توت الدورية، تم التواصل معهم هاتفيا. صارت أحداث متسارعة، اللي هو لما عند طلب إثبات من الأشخاص فشاهدت الدورية الخمور داخل المركب بشكل واضح، فحاولوا يلوذون بالفرار، فاصطدموا في الدورية ولاذوا بالفرار. فتم التعامل مع الدورية، تعاملوا مع الأشخاص، ضبطهم، كذلك حالتهم للمبدئية للمستشفى. كانوا مصابين؟ اي صحيح، كانوا مصابين من جراء سرعة الاصطدام في المطبات نعم. فلما تم التأكد عن طريق المستشفى سلامتهم وصحتهم، تم إحالتهم إلى المخفر. نعم. مخفر علي صباح السالم. نعم. فتم التوجه من قبلنا إلى الدورية، تم التأكد من أفراد الدورية حالتهم وصحتهم، تم التأكد من الضبطية ومن إجراءاتهم بحيث أن يكون الإجراءات الصحيحة لتسليمهم للمخفر. وكان هي محاولة توزيع صحيح. نعم. فهذا البلاء اللي ورد بالبداية. وتم تسكير صحيح. البلاغ وتحويل الأشخاص إلى صحيح، تم تحويلهم للجهات المختصة. نعم. يعطيك العافية المقدم حماس. احنا عارفين أن دائما شغل رجال الأمن يحتاج إلى يعني يقظة ويحتاج إلى حيطة في متابعة القضايا ومتابعة. صحيح. كل الشكر لك المقدم. واجبنا طبعا. أعزائي المشاهدين، وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا الأسبوع، وشفنا مع بعض أخوانكم وأبنائكم من شرطة النجدة على البلاغات اللي يطلعونها، وشفنا الخطورة اللي في هذه البلاغات. فكل الشكر لكم وكل الشكر لإخواني وأبنائنا من شرطة النجدة على البلاغات هذه وعلى الأمور اللي قاعد يتحملونها في هذه البلاغات وبخطورة هذه البلاغات. كل الشكر، نلتقي معاكم في الأسبوع القادم. لكم مني أجمل تحية ومع السلامة. أمن الكويت ما لها والله